السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم طلاب الأعزاء برايمري 6 في أول حلقات المراجعة النهائية من الماث. النهاردة إن شاء الله هنراجع الكومبليت والتشوز كلها اللي موجودة عندنا في الترم ده. محتاج بس منك إن أنت بعد ما تشوف الفيديو بالكامل محتاج بس تشوف الاكسرسايز اللي هتلاقيها في الPDF اللي هتلاقيه برضو موجود في صندوق الوصف. حله تاني، بعد ما تحله تاني حاول تمسك المودلز بتاعت الجوفرن ريت اللي حل المحافظات وابدأ حل فيها الكومبليت والتشوز كلها. ان شاء الله بعد الفيديو ده مفيش اي سؤال كومبليت او تشوز هيقف قدامك. اوكي طيب يلا كده نبدأ مع بعض. اول حاجة هنا معانا في الPDF هتلاقي فيه موجود الديفينيشن والرولز اللي موجودة معانا، الريشيو والريت والبروبورشن والدروينج سكيل والبرسنتج والباراليلوجرام والسكوير والريكتانجل. كل دي حاجات موجودة هتلاقيها في الشيت بتاع الPDF. هتلاقي سامري كامل موجود فيه كل حاجة انت محتاجها. طيب نبدأ بقى مع بعض في التشوز. question number 1 the ratio between the side lengths of a rhombus and its parameter. انا هنا عاوز ريشيو ما بين السايد لينس والبارامتر. طالما قلت السايد لينس فيرست يبقى 1 to 4، وخلي بالك لو انا عكست خليت البارامتر اوف رومبس او سكوير طبعا وبعد كده السايد لينس هتبقى 4 to 1. طيب نمبر 2 if x plus 8 over 6 equal 2 then x equals what. انا عندي ال 2 دي كانها 2 over 1، فانا هعمل الكروس مالتيبليكيشن يبقى الاكس بلس ال 8 هتبقى equals 12. what plus 8 equals 12؟ هلاقي ان ال 4. ممكن نعملها زي ان ال 8 دي in another side يبقى 12 minus ال 8 تبقى 4 زي ما خدناها في برايمري 5. طيب نمبر 3 the volume of a cube whose edge length 5 cm equals space cubic centimeter. انا هنا عاوز الفوليوم بتاع الكيوب. الفوليوم هو equal age multiply age يبقى equal 5 multiply 5 multiply ال 5 هتبقى equal 125. اوكي طيب نمبر 4 100 cubic millimeter عاوز اعملها convert to cubic decimeter. طبعا احنا عارفين ان الديسيمتر equal 10 سنتيمتر، اما لو عاوز اعمل convert from decimeter to millimeter هتبقى 100. تمام، لان السنتيمتر equal 10 فيبقى الديسيمتر to millimeter على طول تبقى 100. طب مستر انا دي مش مليمتر بس ولا ديسيمتر بس، ده كيوبيك مليمتر وكيوبيك ديسيمتر. يبقى عشان اعمل convert from cubic millimeter decimeter to cubic millimeter يبقى انا هنا هعمل مليون. اوكي طب انا هعمل convert من cubic millimeter to cubic decimeter يبقى هعمل divided 1 million. اوكي طب عشان نعمل divided by 1 million هنعمل ايه؟ ادي ال 100 اعملها over ال 1 million، لان لو عملتها على الكالكوليتر هتديك حاجه تانية wrong خالص. فانا هكنسل 20 مع ال 20 هتبقى 1 over ال 10,000. اوكي طيب نمبر 5 وده من الكويشنز ال very important بالنسبه لي. if A to B equal 2 to 3 and A to C هي 2 to 5 then B to C equals what. هنا ال A هلاقيها ب 2 وال A كمان في السكند ريشيو هلاقيها ب 2، يبقى ممكن نكنسل ال A فبقى عندي ال B to C، ال B 2 وال C 5 يبقى ال B to C 2 to 5. اوكي يبقى هنا 2 to 5. هنا في ميستيك في التشويسز. اوكي تمام. نمبر 6 the following data are descriptive data except، يعني كل الداتا دي هي descriptive except يا ترى ال color of school uniform ولا ال performal hobby ولا ال age ولا ال blood species. طبعا ال age لان ال age ده هو quantitative data. هو هنا بيقول لي ان كل الداتا اللي موجوده في التشويسز هي descriptive except فيما عدا مين؟ هلاقي ان ال age. طيب نمبر 7 if the volume of a cuboid is 400 cubic centimeter and its length is 8 centimeter
and width 5 cm then its height equals what؟ انا هنا عاوز اعمل calculate للهايت. عشان اعمل calculate للهايت يبقى انا هعمل الفوليوم over اللينث multiply الويدث. يبقى هنا اللينث الفوليوم بتاعي هو 400 واللينث بتاعي هلاقيه ب 8 times الويدث 5. لما اعمل 400 over 8 multiply 5 هتبقى equal 10. Number 8. In the opposite figure, if ABCD is a parallelogram, measure angle DAC equal 35. الانجل DAC اللي هي الانجل ديت كده ب 35 والانجل ABC equal 100. ال ABC دي ب 100. فاحنا كلنا عارفين ان each two opposite angle in parallelogram are equal. يبقى ال B ديت هتبقى equal ال D هتبقى ب 100. طيب يبقى الانجل يا مستر اللي هي الانجل ديت هنعمل ايه؟ قال لي السم بتاع الانجلز اوف تراينجل هو 180. يبقى هعمل 180 minus open bracket ال 100 plus ال 35 هلاقي ان الانجل دي 45. هو بيقول لي بقى then measure angle ACD اللي هي الانجل اللي انا عملت عليها question mark دي هتبقى 45. Number 9. The opposite data are quantitative data except يعني كل الداتا دي هي quantitative except يا ترى الايدج؟ لا الايدج quantitative. التولنس برضه quantitative. الويت quantitative. اما الادرس هو ده descriptive data. طيب number 10. In the opposite figure ABCD is a parallelogram. انا عندي هنا ده parallelogram. Measure A70 then measure B. انا عندي ال A دي 70 يبقى ال consecutive angle ان انا هعمل 180 minus ال 70 تبقى equal 110. دي من البوينت اللي عاوزك تخلي بالك منها ان ال sum of two consecutive angle in a parallelogram equal 180 degree. Number 11. If x over 300 equal 9% then x equals what؟ طب هو هنا بيقول لي ان ال x over ال 300 equal 9% يعني 9 over ال 100. نقدر نعمل cross multiplication يبقى ال x equal 300 multiply sorry not here انا هكنسل ده كده wait ادي الاريزر بتاعتي تمام. ادي يا مستر ال 300 multiply ال 9 over ال 100 هنكنسل 2 0 مع ال 2 0 يبقى 3 times 9 27. اوكي ممكن نعملها بالكالكوليتر على طول. تعالى نشوف next question. the range كلنا لازم نبقى عارفين ان الرينج ده هو الديفرنس ما بين ال greatest value minus ال smallest value. يبقى ال greatest minus ال smallest value. فهنا مديني values 7 3 6 9 5 which one is greatest؟ هلاقي 9 minus ال smallest اللي هي ال 3 يبقى 9 minus 3 6. number 13 طبعا ال 12 ده الرينج ده من الاسئله المهمه جدا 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 برضه زي ال quantitative و descriptive data. number 13. if the ratio among the measurement of angles of triangle is 1 to 2 to 3 then the measure of the smallest angle equals what؟ طب انا هنا عندي ratio ما between ال angles of triangle وعندي how many angles of triangle 3 يبقى first to second to third والريشيو بتاعتي هي 1 to 2 to 3 والسم بتاعت الانجلز هيبقى هنا 6 واندر 6 هعمل 180. هو بيقول لي هنا مش عاوز يعمل كالكوليت لايتش انجل هو عاوز يعمل كالكوليت لمين؟ للسمولست. يبقى السمولست ريشيو اللي هي ال 1 دي يبقى هعمل 1 multiply 180 over ال 6 يبقى 1 multiply 180 over ال 6 هتبقى equal 30 degree. number 14. the volume of a cuboid equals 400 cubic centimeter and its base is with length 8 centimeter and width 5 then the height. هو نفس الكويشن اللي احنا حليناه بس هو الفرق بس ان هو حط لي كلمه its base with length يعني البيز بتاعتي اللينث فيها والويدث ب 8 و 5 فانا هعمل ال 400 divided ال 8 multiply ال 5 يعني equal 10. اوكي طيب number 15.
if the drawing length is 2 cm and the real length is 20 meter then the drawing scale. طبعا لازم نبقى حافظين ان drawing scale هو ratio between drawing length والreal length. يعني بعمل divided ما بين drawing length والreal length. فالdrawing length هنا 2 cm والreal length هو 20 متر. بس لازم تبقى اليونتس same. انا هنا عندي سنتيمتر ومتر فانا لازم اعمل convert من متر to سنتيمتر. يبقى وال 20 هعمل لها times 100 تبقى 2000. هعمل divided هتبقى الريشيو بتاعتي 1 to 1000. اوكي طيب number 16 12% divided 4% equals what. انا هنا عاوز اعمل divide ما بين percentage. طب ما تعمل الاول divided يعني 12 divided 4 هتبقى equal 3 what 3%. طب فين ال 3%؟ ادي ال 3% يا مستر. تمام؟ طيب لو ما لقيتش 3% يبقى ال 3 ديت هعمل لها divided ال 100 هلاقيها equal 0.03. اوكي؟ طيب number 17 if the marks of 6 pupils in one of tests are 49 36 40 57 33 and 29 then the range. انا هنا عاوز اعمل calculate range. يبقى ال greatest value minus ال smallest value. يبقى هعمل ال greatest value اللي هي 57 minus ال smallest value اللي هي 29. لما اعمل 57 minus 29 هلاقي equal 28. اوكي طيب number 18 6500 cubic decimeter عاوز اعملها convert to cubic meter. طيب احنا عارفين طبعا ان المتر equal 10 decimeter انما الكيوبيك متر equal 1000 cubic decimeter. طب عشان نعمل convert from cubic decimeter to cubic meter يبقى هعمل divide لان انا بعمل comeback. يبقى انا هنا هعمل divided ال 1000 هلاقي الانسر بتاعتي 6.5 cubic meter. طيب number 19 a cube with base parameter equal 36 يعني الكيوب البارامتر بتاعت البيز بتاعته هو 36. واحنا عارفين ان اول لما الاقي البارامتر بتاعت البيز في الكيوب must be find edge length. اعمل finding الedge length ازاي؟ ان انا اعمل البارامتر divided ال 4. يبقى 36 divided ال 4 هلاقيها equals 9 سنتيمتر. ده كده عملت calculate للedge length. طب الفوليوم يبقى age multiply age multiply age يعني 9 multiply 9 multiply 9 تبقى equal 729. طيب number 20 in the opposite figure الفيجر اللي قدامي ده how many parallelogram. طبعا بنتلخبط كلنا في ان احنا نعمل count للباراليلوجرام. احنا طبعا شايفين هنا parallelogram ادي 1 ادي 2 ادي 3 ادي 4 ونقول شكرا. طبعا لا. ليه؟ لان في كمان parallelogram هنا ادي كده 5 في كمان parallelogram هنا ادي 6. خلاص يا مستر؟ لا. في كمان parallelogram اهو ادي كده 7 في كمان parallelogram هنا اهو ادي كده 8 وفي كمان all this is a parallelogram. يبقى انا هنا عندي 9 parallelograms. اوكي يبقى تاني ممكن نقول كده eraser اهو عشان نعمل لهم count تاني. ادي 1 ادي 2 بعدين 3 وادي 4 وادي بكولر تاني هعمل كده ادي 5 وادي 6 وهعمل بالكولر ده كمان اهو ادي كده 7 وادي كده 8 ولما اعمل all parallelogram هلاقيهم ب 9 parallelogram. اوكي طيب تعالى كده نشوف number 21 the volume of a cube which the sum of all its edge length is 36. طبعا هنا الجيفن هو السم بتاع الايدجز واحنا عارفين لما يقول لي السم بتاع الايدجز يبقى انا محتاج الاول اعمل كالكوليت لل1 ايدج ان انا اعمل 36 اللي هو السم divided by 12. ليه divided by 12؟ عشان هما 12 edges هيبقى equal 3 سنتيمتر. كده finished؟ no. انا عاوز اعمل كالكوليت للفوليوم يبقى 3 multiply 3 multiply 3 يبقى equal 27.
Number 23. If the tallness of a pupil in the picture is 0.18 centimeter and its real tallness is 1.8 meter, then the drawing scale is what? هنا عاوز أعمل calculate the drawing scale، يعني هعمل drawing length to real length أو divided. drawing length هنا أهو tallness in a picture is 0.18 سنتيمتر، tallness في الريل هيبقى 1.8 متر. برضو لازم زي ما اتفقنا ان انا اعمل convert لليونت بتاعتي، فيبقى هعمل times 100، هلاقي الانسر بتاعتي هنا equal 0.18 over ان 180. اعمل divide بتاعتي، هلاقي ان الانسر بتاعتي هتبقى 1 to 1000. اوكي تمام. بيقول لي هنا يا مستر if A to B 2 to 3 and C to B equal 5 to 2 then A to C equals what؟ انا هنا عاوز اعمل ريشيو ما بين ال A to C. محتاج تركز بقى معايا في الكويشن ده عشان very important. انا هنا هعمل A to B to C، ال A to B 2 to 3. اوكي، بعد كده ال C to B 5 to 2، يعني ال C ب 5 وال B ب 2، فانا هعمل ال C في السكند لاين وال B في السكند لاين. ليه ما عملتش ال 5 هنا يا مستر؟ لان ال 5 لو عملتها هنا ال 2 دي هحطها فين؟ جنب ال 5. هلاقي ان الكولوم ده هو الكومبليت. ما بعملش دايما انا حرف ال N، لان حرف ال N ده ممكن الاقي ان الكولوم بتاع ال B ده هو ال C هو الكومبليت او ال A هو الكومبليت. فانا بعمل الكومبليت كولوم بيعمل لي فيلينج للامتي سبيس، يبقى هنا 3 وهنا 2 وابدا اعمل ملتبلاي. 2 ملتبلاي 2 4، 3 ملتبلاي 2 6، 3 ملتبلاي 5 15. هلاقي الريشيو بين ال A to C هتبقى 4 to 15. طيب number 25. The cubic centimeter is a unit of measuring what؟ انا عشان اعمل الكيوبيك سنتيمتر دي دايما هلاقيها، او الكيوبيك لاي يونت هلاقيها اليونت بتاعت الفوليوم. 1 and quarter عاوز اعملها convert to percentage. عشان اعمل convert to percentage يبقى multiply ال 100 هتبقى equal 1 to 125. number 27. 5 cubic meter عاوز اعملها convert، فهشوف الكونفرت بتاعت مين. ده انا عندي كيوبيك ديسيمتر maybe سكوير ديسيمتر، لا ما ينفعش اعمل كيوبيك لسكوير. طيب عاوز اعمل كونفرت لديسيمتر كمان، لا ده ما ينفعش، يبقى يا اما الكيوبيك ديسيمتر دي يا اما الكيوبيك ديسيمتر دي. طيب الكيوبيك متر ايكوال 1000 كيوبيك ديسيمتر، لان احنا عارفين ان المتر ايكوال 10 ديسيمتر. يبقى الكيوبيك ديسيمتر هو الكيوبيك متر هو كيوبيك 1000 كيوبيك ديسيمتر. يبقى انا هنا هعمل تايمز ال 1000 هلاقي ان الانسر بتاعتي 5000 كيوبيك ديسيمتر. نمبر 28. 1 over 2 ratio to 3 over ال 4، يعني عامل زي 1 over 2 to 3 over 4. ممكن نعملها بالكالكوليتر او ممكن نعملها هنا يا مستر الكروس مالتيبليكيشن. يبقى 4 تايمز ال 1 ب 4 و2 تايمز 3 ب 6 واعمل السمبليفاي هتبقى ديفايد باي 2. هلاقي هنا يا مستر بقت 2 to 3. انا دايما بفضل ان احنا نعملها على الكالكوليتر عشان ما ننساش السمبلست فورم. طيب نمبر 29 وده من الكويشنز المهمه برضو بالنسبه لي. 4600 كيوبيك سنتيمتر equal letters. عاوز اعمل convert من كيوبيك سنتيمتر to letter. عشان اعمل convert from cubic centimeter to letter يبقى هعمل divided ال 1000. يبقى هنا لما اعمل divide 1000 هتبقى 4.6. number 30. the range of values 2 5 7 9. الرينج ان انا اعمل ال greatest value اللي هي 9 minus ال smallest value اللي هي ال 2. يبقى 9 minus 2 هلاقيها equal 7. number 31. الكويشن ده very important. 16 cubic decimeter how many letters؟ خلي بالك ان الكيوبيك ديسيمتر
هي the same unit letter. هما الاتنين حاجة واحدة. برضو الكيوبيك سنتيمتر هي الملي لتر، برضو الاتنين حاجة واحدة. كأني بالظبط بقول محمد حمادة، عبد الرحمن عبده، هنا نونا، هي نفس الفكرة بالظبط، هو other name بس. تمام؟ فكيوبيك سنتيمتر 16 كيوبيك ديسيمتر هو اللتر، يبقى هنا 16 letters. طيب number 32. If A to B 1 to 2 and B to C 1 to 2 then A to C. أنا عندي A to B to C، يبقى دي 1 to 2. وبعدين هنا يا مستر ال B to C 1 to 2، هلاقي إن الكولوم ده هو الكومبليت، فهعمل فيلينج، يبقى هنا 2 وهنا 1، بعد كده أعمل ملتبلاي، يبقى 1 times 1 ب 1، 1 times 2 ب 2، 2 times 2 4، يبقى ratio 1 to 4. Number 33. If 14 over x equals 0.7 then x equals what? أنا هنا عندي 14 over ال x هي equal 0.7 يعني 7 over 10. ليه عملتها 7 over 10؟ عشان ال decimal point after 1 digit يبقى over 10. لو after 2 digit يبقى over 100. after 3 digit يبقى over 1000 and so on. ممكن نعمل cross multiplication. في واحد تاني يقول لي لا ليه يا مستر نعمل cross multiplication؟ ال 7 becomes 14 يعني عمل multiply 2، يبقى ال 10 هعمل لها multiply 2 تبقى 20. Number 34. The ratio between the side lengths of a square and its parameter. احنا اتفقنا السكوير والرامبس نفس الريشيو، هي 1 to 4 لو السايد هو الفيرست، فهنا السايد هو الفيرست يبقى 1 to 4. The following data are quantitative except what؟ يعني كل الداتا دي quantitative except يا ترى الايدج؟ لا ده quantitative. اللينث quantitative. البيرث بليس البيرث بليس like جيزة like كايرو like أليكس يبقى هنا البيرث بليس هو ده descriptive data. Number 36. If the length in drawing is 63 millimeter and the real length is 700 meter then the drawing scale. أنا هنا عاوز أعمل ريشيو ما بين drawing length والreal length. أدي drawing length to real length. drawing length هو 63 مليمتر والreal length 700 متر. ممكن نعمل simplify الأول إن أنا أعمل divided by 7 و divided by 7، هلاقي هنا مستر 9 over 100، بس دي مليمتر ودي متر. إحنا عارفين إن المتر equal 100 سنتيمتر، يبقى السنتيمتر كمان equal 10 مليمتر، يبقى عشان اعمل convert from meter to millimeter تبقى 1000، يبقى هنا 9 over 100 multiply ال 1000 هتبقى equal 9 over ال 100,000. اوكي؟ طيب في حد تاني يقول لي مستر طب احنا كنا ممكن نعمل ده تايمز ال 1000 وبعدين نعملها على الكالكوليتر فهيطلع لي الفورم دي على طول. اقول له لا مش هيطلع لك الفورم دي على الكالكوليتر. ليه؟ هيطلع لك الفورم كده 9 multiply 10 باور نيجاتيف 5. ايه ده يا مستر؟ ما اعرفش، مش علينا دلوقتي. تمام؟ ده لسه علينا في بريب 1، ده لسه مش هناخده دلوقتي. طيب يبقى عشان ما اتلافى البوينت دي فبنعمل ده ب your mind. اوكي؟ طيب 37 0.85 كيوبيك متر عاوز اعملها كونفيرت تو لتر. لما اعمل كيوبيك متر تو لتر اللي هو كيوبيك ديسيمتر يبقى ملتبلاي ال 1000، يبقى انا هنا هعمل ملتبلاي ال 1000 هلاقي ايكوال 850. نمبر 38 وده من الكويشنز الفيري امبورتنت قوي. The volume of the cuboid is a 54 cubic centimeter with its base is a square shape of side length 3 centimeter then its height. احنا اتفقنا عشان نعمل calculate للهايت يبقى هعمل الفوليوم over ال length times ال width. ده لو في length و width، بس ده مفيش length و width يا مستر، ده البيز يبقى نعمل بيز اريا. تمام. طب فين البيز اريا اللي هي 3؟ لا يا مستر ال 54 اهي البيز اريا، البيز الشيب بتاعها سكوير، السايد بتاع السكوير ب 3. يبقى انا هنا محتاج اعمل كالكوليت الاول للاريا بتاعت السكوير، يعني سايد ملتبلاي سايد
يبقى 3 multiply 3 يعني 9. يبقى 54 divided 9 هلاقي equal 6. اوكي طيب number 39 x over 5 equal 5%. يبقى ال x over ال 5 equal 5 over 100 واعمل cross multiplication. يبقى 5 multiply 5 over 100 هلاقي equal quarter. طيب 40 1 liter how many milliliters؟ المليلتر اللي هو الكيوبيك سنتيمتر. يبقى 1 liter to cubic milliliter يبقى 1000. Number 41 the opposite data are quantitative data. كل الداتا دي quantitative except يا ترى اللينس؟ لا ده quantitative. طب الويت quantitative، الايدج quantitative، انما البلاد سبيسز ده descriptive data. البلاد سبيسز دي اللي هي فصيلة الدم. في كان زمان حاجة اسمها فصيلة الدم A B C D. اوكي A B C A B و O. اوكي طيب number 42 if 2 over 7 equal x over 21 then x equals what؟ هنا ممكن نعمل cross multiplication، ممكن نعمل حاجة تانية. ال 7 become 21 يبقى عمل times 3، يبقى هنا نعمل times 3 هلاقي ان ال x equal 6. number 43 بيقول لي هنا the ratio between the two numbers 3 and half 1 over 5 sorry and 9.6. انا هنا عاوز اعمل ratio. طب ادي 3 1 over 5 to 9.6. ممكن نعملها على الكالكوليتر، ممكن نعمل يا مستر الميكسد نمبر ده اعمل له convert. يبقى هنا 3 times ال 5 15 plus 1 16 over ال 5 وال 9.6 يعني 96 over ال 10. ممكن نعمل simplify divided by 5 divided by 5 يبقى هنا 2 ونعمل cross multiplication هيبقى 2 times 16. ممكن نعمل كمان simplify مع ال 16. هنا نعمل divide by 16 تبقى 1 divide by 16 هلاقيها equal 6. 6 divided by 2 هلاقيها equal 3. يبقى هنا 3 to 1. ليه 1 to 3؟ لأن 1 times ال 1 و 1 times 3 هلاقيها 1 over 3. ممكن نعملها على الكالكوليتر على طول. نعمل ده divided ال 9.6 هيبقى 1 over 3. number 44 a cube the parameter of its base is 36. البارامتر بتاعت البيز بتاعته 36 يبقى must be find edge length. ان انا اعمل البارامتر divided ال 4 يبقى 36 divided ال 4 تبقى equals 9. هل كده finished؟ no. انا هنا عاوز اعمل calculate الفوليوم. يبقى 9 multiply 9 multiply 9 it will be 729. number 45 if x over 9 equal 15%. ال 15% يبقى x over ال 9 equal 15 over ال 100 واعمل cross multiplication يبقى 9 times ال 15 over ال 100. اوكي بس يا مستر ده هنا عاوزها بالبرسنتج. يبقى انا هعمل times ال 100 عشان اكنسل ال 100 دي واعملها بالبرسنتج. هيطلع معايا 9 times ال 15 تطلع معايا equal 135. اوكي تمام. number 46 the sum of the measure of any two consecutive angles equals 180 degree. نخلي بالنا من البوينت دي. number 47 in the opposite figure الفيجر اللي قدامي ده اللي هو parallelogram هلاقي هنا A B C D measure angle ACD. انا عاوز الميجر بتاعت الانجل ACD اللي هي الانجل ديت. طيب هنا في عندي 110 يبقى الاوبوزيت انجل 110 وعندي الانجل دي ب 30 والسم بتاع الانجلز اوف تراينجل 180 يبقى هعمل 180 ماينس اوبن براكت. خلي بالك ما تنساش اوبن براكت دي 30 بلس ال 110 هيطلع معايا الانجل بتاعتي 40 degree. number 48 if the length in drawing is 5 centimeter and the real length is 650 meter then the drawing scale. انا هنا عاوز اعمل ratio ما بين ال drawing length وال real length.
الدروينج لينس هو 5 سنتيمتر، الريل لينس هو 50 متر. هعمل ديفايد يبقى 1 over 10 بس ده متر وهنا سنتيمتر، يبقى must be convert المتر ان انا اعمل له تايمز ال 100 هتبقى 1000، يبقى 1 over ال 1000. Number 49. If x over 6 equal 20 over 30 then x equal what؟ أول حاجة ممكن نعمل simplify هنا يعني 2 over 3 وبعدين نعمل cross multiplication يبقى 6 multiply 2 over 3 يعني 12 divided 3 تبقى 4. Number 50. In the proportion 2 over 3 equal 4 over 6. Sum of the first, the third and the third terms equals what؟ خلي بالك بقى هنا انا مديك proportion، مش عاوزك تعمل اي حاجه في البروبوشن الا اللي انا قلت لك عليه. ايه اللي انا قلت لك عليه؟ السم، ان انت تعمل بلس ما بين مين بقى؟ ما بين الفيرست والثيرد. فين الفيرست؟ ده الفيرست، ده السكند، ده الثيرد، ده فورث. يبقى انا عاوزك تعمل 2 بلس ال 4 يبقى 6. بس كده؟ بس كده. يبقى لازم اقرا الكويشن كويس قوي وافهم هو طالب مني ايه. اوكي؟ طيب نمبر 51. 4.6 لتر عاوز اعملها convert to milliliter يبقى from liter to milliliter multiply 1000 it will be 4600. طيب 52. الفيجر اللي قدامي ده how many parallelogram؟ ايوه 9 بس هو الفرق بس كان في البارالوجرام التاني كان منزل ده شويه، كان عامل smallest parallelogram تحت. طيب 53. 150 جرام to quarter of kilogram. انا هنا عندي 150 جرام والكورتر كيلو جرام اللي هو 250 كيلو جرام. 250 جرام سوري، لان الكورتر 1 over 4 times ال 1000 هيطلع معايا 250. يبقى مش هقول بقى كورتر كيلو جرام، هقول 250 جرام واعمل السمبليفاي هيطلع معايا مستر 3 to 5. Number 54. The number if the number 6, x, 10, 15 were in proportional. يعني هم proportional يعني عاملين proportion يعني 6 over x equal 10 over ال 15 واعمل cross multiplication عشان اعمل finding للفاليو بتاعت الاكس. ممكن نعمل حاجة تانية ممكن نعمل simplify هنا مستر divide by 2 فهلاقي هنا 5 divide by 5 سوري هلاقي هنا 2 over ال 3 بقت 6 over ال x ونعمل ال 2 دي times 3 يبقى ال 3 times ال 3 يبقى هنا الاكس دي الفاليو بتاعتها ب 9. في حد يقول لي لا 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 يا مستر انا الطريقه دي مش عجباني خالص، نعمل 15 times ال 6 over 10 اقول له برضه كوريكت زي ما انت حابب مفيش مشكله خالص. طيب number 55. A cuboid of dimensions 3, 4, 5 centimeters then its volume equals what؟ انا هنا عاوز اعمل calculate للفوليوم بتاعت الكيوبويد يبقى length multiply width multiply الهايت يعني 3 multiply ال 4 multiply ال 5 هتبقى equal 60 cubic centimeter. Number 56. If the numbers 2, x, 10 and 15 were in proportional then value of x زي اللي احنا لسه قايلين عليها من شويه ادي 2 over x equal 10 over 15 ونعمل cross multiplication يبقى 2 times ال 15 over ال 10 هلاقيها equal 3. 2 times ال 15 over ال 10 الاوبوزيت دول بعمل لهم times والاوبوزيت للاكس تبقى هي في الدينامينيتور. Number 57. The ratio between 150 centimeter and 3 meters. المتر هعمله convert ان انا هعمل times ال 100 هتبقى 300 يبقى 150 to 300 لما اعمل لهم simplify هتبقى 1 to 2. Number 58. 2 over 5 to 7 to over 2 هنعمل cross multiplication او ممكن تعمل على الكالكوليتر يبقى 2 times 2 4 5 times 7 35 هي دي simplest form هتبقى 4 to 35. Number 59. The volume of a cube equal 64 cubic centimeter
then its base area equals what؟ الفوليوم بتاعت الكيوب ب 64. طب الكيوب هو age multiply age multiply age، يبقى what multiply what multiply what equals 64. طب ممكن تجرب 2 times 2 times 2 هلاقيها ب 8، 3 times 3 times 3 هلاقيها ب 27، 4 times 4 times 4 هلاقيها ب 64. في حد تاني شاطر شوية ممكن اقول له ان احنا ال 64 دي هنعمل لها حاجة اسمها factorize اللي هي بتاعت primary 4، ان احنا بنعمل divided by prime number، ان انا اعمل divide by 2 هتبقى 32، divide by 2 تبقى هنا 16، divide by 2 تبقى equal 8، divide by 2 تبقى equal 4، divide by 2 تبقى equal 2، divide by 2 تبقى equal 1. From each 3 take 1. From each 3 take 1 and make multiply. 2 multiply 2 4. ده كده يا مستر الايج 4. طب هو عاوز يعمل ايه؟ calculate للبيز اريا، يعني side by side، يعني age by age، يعني 4 multiply 4 تبقى equal 16. طب مستر we have 216 here, we have a mistake. No. هو قال لك البيز اريا يبقى اليونت must be square. يبقى 16 سنتيمتر سكوير، ما ينفعش 16 سنتيمتر بس. اوكي؟ تمام. Number 60. In the opposite figure, ABCD is a parallelogram. Then measure angle A plus measure angle B. ال A plus ال B. ما هو ال A وال B دول consecutive. فالsum بتاعهم must be equal 180 degree. 300 gram to 1.5 kilogram. ال 1.5 هعمل لها times ال 1000 هتبقى equal 1500 جرام. يبقى 300 divided ال 1500 جرام هتبقى equal 125. Number 62. The letter is a unit of measure. اللتر ده unit لمين؟ لللينث؟ لأ. الديستنت؟ لأ. الكاباسيتي؟ يس. الكاباسيتي هنا الفوليوم، بس الفوليوم for liquid. Okay? Like benzene, like oil, like milk, like juice. يبقى اي حاجه liquid هتبقى الكاباسيتي بتاعتها، مش هقول الفوليوم، باللتر والملي لتر. طيب number 63. The volume of a cuboid whose dimension through 3 and 5. يبقى هنا هعمل times 2 times 3 times ال 5 هتبقى equal 30 cubic centimeter. The ratio between the two numbers 1 3 and 3 over 5 and 2.2. ادي 1 3 and 3 over 5 يبقى هعمل الميكسد نمبر اعمل له convert، هتبقى ال 5 في الدينومينيتور، 5 times 1 5 plus 3 تبقى هنا 8. 2.2 يعني 22 over ال 10. هعمل لهم simplify دول، ممكن اعمل دول simplify هتبقى 8 over ال 5 divide هيبقى هنا 1 over 11 سوري over 10 over 5 11 over 5. تمام. ممكن نعمل بعد كده simplify ال 5 مع ال 5 تبقى هنا 8 to 11. في حد تاني مش عاجبه الطريقه دي مش فاهمها خالص، هيكتب كل اللي يعمله، هيكتب ال 1 3 over 5 2 يعني divide 2.2 ويعمل كليك على equal هيطلع له 8 to 11 على طول. اوكي؟ طيب number 65. If the number 3 5 x 25 are proportional يبقى هعمل 3 over ال 5 equal x over 25 ونعمل cross multiplication هتبقى ال x equals يا مستر 15. Number 66. A cube shaped water tank in its interior edge length is 80 cm. Then its capacity in liters. أول حاجة هعمل الفوليوم الأول عادي يبقى 80 multiply 80 multiply 80 هتبقى equal 512000 يعني 512,000 cubic centimeter. طب الكيوبيك سنتيمتر عاوز اعمل لها convert to letter يبقى هنا هعمل divided ال 1000. فلما اعمل divided ال 1000 يبقى ال 30 هيتكنسلوا مع ال 30 هتبقى الانسر 512 letter. اوكي؟ طيب
Number 67. 9 over 20. عاوز اعمل لها convert البرسنتج، يبقى multiply ال 100. هنكنسل الزيرو مع الزيرو، او ممكن بالكالكوليتر على طول، هيطلع معايا ب 45%. 68. A set of marks lie between 49 and 17. Then the range of this set. انا عاوز الرينج، يبقى هعمل ال 49 minus ال 17 هلاقي equal يا مستر 32. Number 69. 6500 cubic decimeter. عاوز اعملها convert to cubic meter، يبقى divide ال 1000 هلاقيها equal 6.5 cubic meter. اوكي. Number 70. معلش التشوز كتير والكومبليت كتير، انا عشان كده بحاول اتكلم بسرعه، بس عشان خاطر اي كويشن هيقابلك بعد كده في اي موديل هتقدر تحله بكل سهوله، لان احنا اتدربنا كتير قوي على اسئله الكومبليت والتشوز. اوكي. If the number x and 2, 6 and 3 are proportional، يبقى x over ال 2 equals 6 over 3 and make cross multiplication، يبقى ال x هنا equal 2 times 6 12 over 3، يبقى هنا equals 4. Number 71. If the number 9, 21, 3 and x are proportional, then the value of x يبقى 9 over 21 equals 3 over ال x. هو هنا عمل divide by 3، يبقى ممكن نعمل هنا divide by 3 على طول من غير ما نعمل ال cross multiplication، يبقى ال x ب 7. Number 72. A computer printer prints 20 paper each 5 minutes. Then the rate، هو هنا عاوز يعمل calculate الريت، بس خلي بالك بص على اليونت وبص على الريت لمين؟ للريت اوف work، للريت للworking، يعني للبرنتس، يبقى 20 divided ال 5. ما اقولش الجريتست divided ال smallest، انا ما قلتش كده خالص، انا بقول بشوف بعمل ريت لمين. اوكي. حتى بص على اليونت هنا هتلاقي بيبر بير مينت، يعني البيبر هي الفيرست، يبقى 20 هي الفيرست، يبقى 20 divided ال 5 يبقى equal 4. اوكي. Number 73. A cube of edge length 4 centimeter, then its volume equal cubic centimeter. انا هنا عاوز اعمل الفوليوم، يبقى 4 multiply 4 multiply 4 equal 64. Number 74. A volume of a cuboid equal 400 cubic centimeter and its base is with length 8 centimeter and width 5, then its height. الكويشن ده عدى علينا قبل كده. يبقى ال height هو equal ال volume over ال length times ال width، يبقى هنا 400 over ال 8 multiply ال 5 هلاقي equal 10 centimeter. Number 75. If 2 over 5 equals 6 over x، ممكن ال 2 becomes x، يعني عمل multiply 3، يبقى ال 5 multiply 3 equal 15. The ratio between the two fractions 3 over 4 and 5 over 6، ممكن نعمل divide بالكالكوليتر وممكن نعمل cross multiplication، يبقى 6 times 3 ب 18، 2 4 times ال 5 ب 20، بس هعمل simplest form divided by 2 هلاقي equals هنا 9 to 10. 2 cubic meter عاوز اعملها convert to cubic decimeter، يبقى multiply ال 1000 يبقى equal to 1000. In a parallelogram ABCD measure angle A70، يبقى measure angle B دي الكونسيكيوتيف مش الاوبوزيت، لو قال لي C ده الاوبوزيت يبقى equal 70، بس الكونسيكيوتيف يبقى عامل 180 minus ال 70 يبقى equal 110 degree. طب اللتر equal how many cubic centimeter؟ 1000. Number 80. The ratio between the side lengths of a square and its parameter. خلي بالك ان السايد لينث برضو يبقى 1 to 4. 2 over 7 equal x over 21، يبقى make cross multiplication، أو 7 becomes 21 يبقى multiply 3، يبقى multiply 3 it will be 6. The ratio between the two numbers 18 and 3.6. In the first we have decimal point here، يبقى ممكن نعمل multiply 10 in two sides، يبقى هنا 180 وهنا 36.
لما اعمل divided by 18 هلاقي هنا equal 20 to 2. لما هعمل سوري هنا 1 10 to 2 هعمل divide by 2 تاني هتبقى 5 to 1. اوكي تمام. ممكن اعملها على الكالكوليتر على طول. طبعا انا في الكويشنز دي ما بحبش ان انا اقولها بالتفاصيل قوي، لان انت سهل جدا تعمل ده ديفايدد ده او ال 18 ديفايدد ال 3.6 فهيطلع لي على الكالكوليتر 5. ال 5 يعني 5 over 1. تمام. فانا مش محتاج ان انا اعملها اكسبلين قوي لان هي مجرد تشوز. ففي واحد يقول لي مستر طب ما احنا محتاجين الستبس. مين قال لك كده؟ في التشوز وفي الكومبليت انت مش محتاج تعمل الستبس دي خالص. تمام. ولا تقول لي نعمل divided by 2 divided by 3 divided by 18 divided by 10 ولا times 10. انا مش محتاج الستبس دي خالص في الكومبليت والتشوز. اوكي تمام. Number 83. If the drawing length of an object is 3 cm and its real length equals 60 meter then the drawing scale. يبقى انا هنا عندي drawing length to real length. الدrawing length هنا 3 سنتيمتر، الريل length هو 60 متر. هعمل divide يبقى 3 1 over 20 بس ده متر يبقى هعمل له multiply ال 100 هتبقى 1 to 2000 sorry. half liter how many cubic centimeter؟ ان انا اعمل multiply ال 1000 هتبقى 500 cubic centimeter. 7 over 20 عاوز اعملها convert to percent يبقى multiply ال 100. لما اعمل multiply 100 هتلاقي equal 35. A factory produce 4000 cans of juice during 8 hours. Then the rate. انا هنا عاوز اعمل rate يبقى هتقول لي ال 4000 divided ال 8 ولا ال 8 divided 4000؟ سمعتك اللي بتقول لي ال greatest divided ال smallest. لا انا هنا محتاج تشوف ايه الريت لايه. بص كده rate of the production. يعني اللي بروديوس يبقى ال 4000 هي اللي divided ال 8. لو قلت لك rate of hours يبقى هنا هنعمل 8 divided ال 4000. اوكي. rate of time يبقى 8 over ال 4000. اوكي. يبقى هنا هتبقى هنعمل divide هتلاقي equal 500 cans beer hours. الكويشن ده من الكويشنز اللي جت قبل كده خالص في الكايرو في الجوفرنيت بتاعت الكايرو. كان مديني سكوير وعاوز يعرف ايه الريشيو ما بين الاي ام والام سي. احنا طبعا عارفين ان الدياجونالز ان سكوير وريكتانجل ورومبس والبارالوجرام بايسكت ايتش اذر. فهنا البارت ده هيبقى ايكوال بارت ده. فلما اقول الريشيو هتبقى 1 to 1 لان لو البارت ده 5 يبقى البارت ده 5. فلما اعمل لهم 5 to divided 5 هتلاقي 1 to 1. طيب number 88 sorry. 2 over 3 to 3 1 over 3. اول حاجه ممكن نعملها على الكالكوليتر على طول. ممكن نعمل بالستبس بتاعتي اهي 2 over 3 2 هعمل convert ادي 3 times 3 9 plus 1 يبقى هنا 10. هكنسل 3 مع 3 عشان دول في الدينامينيتور. divide by 2 تبقى 1 to 5. اوكي. طيب if the number 2 7 x and 14 are proportional عاوز اعمل هنا الفاليو بتاعت الاكس يبقى 2 over 7 equal x over 14. هعمل cross multiplication او هقول ان ال 7 becomes 14 يعني عمل times 2 يبقى هعمل times 2 يبقى الاكس ب 4. number 90. if one of the angles of parallelogram is right and two of its adjacent sides are equal in length. خلي بالك بقى انا هنا بقول لك ان البارالوجرام عند one of angle is right. ما عملتش ستوب. انا قلت لك كمان في عندي two adjacent sides are equal يبقى ده square. انما لو قلت لك right angle بس وستوب يبقى ده rectangle. لو قلت لك two adjacent side بس هما اللي equal يبقى ده rhombus. انما لما اقول لك التو كونديشن مع بعض يبقى ده square. اوكي. طيب 91. A cube of edge length 5 its volume. الفوليوم بتاعتي يبقى 5 multiply 5 multiply 5 يبقى equal 125. The ratio between 150 gram and quarter kilogram. الكورتر كيلوجرام اللي هو 250
يبقى ال 150 to 250 تبقى 3 to 5. The number of faces of a cuboid. الفيسز بتاعت الكيوبويد عنده 6 faces و 8 vertices و 12 edges. طيب 1 3 over 4 عاوز اعمل لها convert to percent، يبقى multiply ال 100 هتبقى equal 175. 4.6 letters عاوز اعمل لها convert to milliliter، يبقى multiply ال 1000 يبقى 4600. 1 over 3 to 1 over 2 هعمل cross multiplication او divide يبقى 2 to 3. If the value of frequency distribution lie between 20 and 60 then the range، انا عاوز اعمل range يبقى 60 minus ال 20 equal 40. Number 98 ده من ال questions ال very important. انا عندي 6 over x plus ال 5 equals 75%، يعني 75 over ال 100. لو انت عملت ال 75 over ال 100 هتبقى equal 3 over ال 4. تمام، يبقى انا عندي 6 over ال x plus ال 5 equal 3 over ال 4. اعمل cross multiplication بتاعتك عادي جدا خالص. يبقى 6 multiply ال 4 ب 24 divide 3 هتبقى equal 8. يبقى x plus ال 5 equals 8. يا ترى ايه النمبر اللي انا اعمله بلس ال 5 يبقى equal 8؟ هلاقي ال 3 بس. اوكي، يبقى اول حاجه انا عملت convert البرسنتج خليتها ب 75 over ال 100. بعد كده عملت لها simplify بقت 3 over ال 4. بعد كده عملت cross multiplication عادي طلعت معايا ال 8 ب 8. يبقى الاكس بلس ال 5 الفاليو بتاعتها كلها ب 8، يبقى الفاليو اوف اكس only يبقى تبقى equal 3. طيب number 99. If the sum of age lengths of a cube 36 ده السم بتاعت الايدجز، يبقى first find the age lengths. ان انا اعمل 36 divided ال 12 تبقى equal 3 سنتيمتر. يبقى الفوليوم 3 multiply 3 multiply 3 تبقى equals 27. طيب 12% divided 4%، ده خدنا question ده قبل كده، يبقى 12 divided ال 4 تبقى 3%. If A to B 3 to 2 and C to B 3 to 4 then A to C. ال A will C ادي اهو A to B to C ادي 3 to 2. وبعدين هنا عندي ال B ال C to B ادي C 3 to 4. هلاقي هنا مستر ده الكولوم الكومبليت، هعمل فيلينج يبقى هنا 2 هنا 4، هعمل ملتبلاي يبقى 12 to 8 to 6. finished؟ no. بص خلي بالك بقى، عاوز الفاليو بتاع الريشيو بتاعت مين؟ A to C. هتبقى تقول لي 12 to 6، اجي ادور عليها مش هلاقيها. ليه يا مستر؟ عشان دي مش السامبلست فورم، لازم اعمل سامبلست فورم. يبقى 12 divided 6 هتبقى 2 to 1. اوكي؟ طيب number of triangle الكويشن ده موجود في المودلز بتاعت الكتاب بتاع الوزاره. النمبر اوف triangle ادي 1 2 3 4 تمام، بس عندي كمان 5 تمام. في عندي triangle كمان؟ في triangle كمان. فين هو؟ ها مين هيقول لي؟ تاني كده، ادي 1 ادي 2 ادي 3 ادي 4 صح؟ وادي التراينجل ده كله ادي كده 5. طب يا ترى في تراينجل تاني؟ لا، لو انا جيت عملت التو تراينجل دول مع بعض هيديني رومبس. طب وده كده يا مستر باراليلوجرام، وده كده باراليلوجرام، يبقى كده في كام تراينجل؟ 5 تراينجلز. اوكي؟ تمام. طيب نمبر 103. A cube whose edge length is 0.5 decimeter then its volume بس بايه؟ بالكيوبيك سنتيمتر. اول حاجه انا هعمل convert للديسيمتر، يبقى هعمل تايمز 10 هيطلع equal 5 سنتيمتر. الفوليوم يبقى 5 multiply 5 multiply 5 تبقى equal 125. في واحد تاني يقول لي مستر طب ما انا ممكن اعمل التايمز الاول 0.5 تايمز 0.5 تايمز 0.5 وبعد كده اعمل convert ان انا اعمل تايمز ال 1000. اقول له برده كوريكت، مفيش اي مشكله زي ما انت حابب. The edge length of a cube is 9 then the sum of all its edge lengths. انا عاوز السم بتاعت الايدج لينث. فاكر لما كان بيديني السم ايدج لينث كنا بنعمل ايه؟ divide 12 عشان اجيب
وايدج لينس 1. طب لما اقول لك بقى الايدج لينس ب 9 وعاوز انا اعمل السم، يبقى نعمل ال 9 تايمز ال 12. ال 9 تايمز ايه؟ ال 12. بس خلي بالك ده بايه؟ بالمتر. يبقى بعد ما اعمل لهم تايمز هتبقى 72. اعمل له بقى ديفايدد ال 100 تبقى 0.72 عشان انا عاوزه بالمتر. Number 105. If the volume of the cube 125 cubic centimeter, then its edge length، انا عاوز الايدج لينس بتاعتي، الفوليوم بتاعت الكيوب بال 125. فاكر ان احنا قلنا بنعمل ايه؟ بنقعد نجرب او ممكن نعمل الفاكتورايز. لو انت جربت ال 5 ملتبلاي ال 5 ملتبلاي ال 5 هتبقى ايكوال 125، يبقى الايدج لينس ب 5 سنتيمتر. If the volume of a cuboid is 72 cubic centimeter and area of its base, the area of its base is 18 cubic square centimeter, then the height. يبقى هنا عاوز يعمل calculate الهايت، يبقى الفوليوم over البيز area. الفوليوم ب 72 والبيز area ب 18. هعمل ده ديفايد يا مستر، هلاقي ايكوال معايا ب 4 سنتيمتر. Number 107. If A to B to 2 to 3 and B to C 6 to 7. ادي ال A to B to C. ادي 2 to 3. ال B to C عندي 6 to 7. ده الكولوم الكومبليت، يبقى هنا 3 وهنا 6. هعمل الملتبلاي، يبقى هنا 12 هنا 18 هنا مستر 21. انا عاوز الريشيو ما بين مين ومين؟ ال A to C، يعني 12 divided 21. بس مش هلاقيها يا مستر هنا، لازم simplest form، فاكر؟ يبقى divide by 3. divide by 3 هلاقيها 4 to 7. Number 108. If the 78 is the greatest individual of a set and the range is 39, then the smallest individual of this set. خلي بالك بقى هنا، انا هنا عاوزك تعمل لي calculate لل smallest value. احنا عارفين ان الرينج equal ال greatest minus ال smallest. طب لو انا عاوز ال smallest value يبقى انا هعمل ايه؟ قال لي نعمل بقى ال greatest minus الرينج، ان انا جبت الرينج هنا وال smallest value هنا. اوكي؟ يبقى انا هعمل ال 79 minus ال 39. 78 سوري minus ال 39. يبقى 78 minus 39 هتلاقيها معايا مستر ب 39. ده كده ال smallest individual. طيب the ratio between 18 hours of and one day انا عاوز ريشيو ما بين 18 hours، ادي كده الريشيو ما بين 18 hours و 1 day. طبعا 1 day هو equal 24 hours وهنا 18، واعمل simplify ان انا اعمل divide by 3 هلاقي equal يا مستر، او divide by 6 هلاقي مستر هنا 3 وهنا 4، يبقى 3 to 4. اوكي تمام. تعالى في question number 110. مديني هنا جراف. الجراف ده هو فيه هنا عندي الكولومز او بار جراف. البار جراف بيقول لي showing the time which the pupils spent from their houses and the schools. The number of pupils which spent more 10 minutes equal to what? طب انا هنا عندي المينت 5 minute 10 minute 15 minute 20 minute. انا عاوز البيوبل اللي spent more than 10 minute، يعني ال 10 اهي انا عاوز ال more than 10، يعني ال 15 وال 20. طب ال 15 how many pupils؟ 80. طب how many pupils of 20 minute؟ هلاقي 60، اعمل لهم بلس تبقى equal 140. تاني انا عاوز البيوبل اللي spent more than 10 minutes. ففين ال 10 minute؟ ادي ال 10 minute. المور than اللي هم 15 minute و 20 minute. فهعمل اشوف ال 15 minute how many pupils هلاقيهم 80 وال 20 minute هلاقيهم 60. لما اعمل 80 plus 60 يبقى 140. A cube the parameter of its base 36 then its volume. انا هنا عندي البارامتر بتاعت البيز ب 36، يبقى البارامتر divided ال 4 هيبقى 36 divided ال 4 تبقى equal 9. ده كده الايدج لينس. يبقى الفوليوم
age multiply age multiply age يعني 9 multiply 9 multiply 9 يبقى equal 729. 3 over 4 لتر عاوز اعمل لها convert. يا ترى ملي لتر؟ ممكن ملي لتر. كيوبيك سنتيمتر؟ ممكن كيوبيك سنتيمتر. طب كيوبيك ديسيمتر؟ ده الكيوبيك ديسيمتر هو اللتر يا مستر. طب 3 over 4 ده 0.75. لا ده مش ده، يبقى ده wrong. طب هنا يا مستر كيوبيك متر. تعالى بقى نشوف. لو انا عاوز اعملها للملي لتر هعمل تايمز ال 1000. لما اعمل ده تايمز 1000 هتبقى 750 ملي لتر اللي هي كيوبيك سنتيمتر اهي. اوكي؟ طيب number 113. 30% of a number equal to its third ولا its 3/10 ولا 3/10 fifth ولا 3/7. ايه ده يا مستر؟ طيب هي 30% صح؟ 30 ايه؟ percent. طب ما ال 30% يعني 30 over ال 100. فهنكنسل الزيرو مع الزيرو بقت 3 over ايه؟ 10. بقت 3/10 اهي. بقت ايه؟ 3/10. ايه ده؟ ايه السؤال ده يا مستر؟ غريب، عشان كده بحطت الاسئله كلها الغريبه اللي ممكن تجي لك. طيب the quadratic shape. الكوادراتيك شيب، ايه الكوادراتيك شيب؟ يعني quadrilateral shape اللي هو الباراليلوجرام والسكوير والريكتانجل والرومبس والترابيزيوم whose two perpendicular diagonal. يا ترى مين الكوادراتيك شيبس؟ لان خلي بالك شيبس هنا اللي عندهم البربنديكولار دايجونال. دايجونال بربنديكولار سكوير بس مش ريكتانجل. باراليلوجرام لا. رومبس وريكتانجل نو. انما سكوير رومبس سكوير رومبس. اوكي؟ طيب number 115. If one of angles of parallelogram is right and two of its adjacent side دي يا مستر انت قلت لي من شويه انها سكوير لان انا قلت two condition. If x 36 6 and 9 are proportional quantities then x equals what؟ ادي x over 36 equals 6 over 9. هعمل cross multiplication يبقى هنا يا مستر او ممكن نقول ال 9 دي تايمز ال 4 يبقى ال 6 تايمز ال 4 يبقى هنا 24. طيب 100 كيوبيك متر كيوبيك مليمتر عشان اعمل لها كونفيرت كيوبيك ديسيمتر. دي احنا قلناها يا مستر ان انا هعمل ديفايدد ال 1 مليون. انا فاكرها. يبقى هتبقى ايكوال 1 over 100 10,000 سوري 1 over 10,000. 118. If one of the angle of parallelogram is right of its adjacent sides are equal يبقى هنا ده هيكون square. 6500 cubic decimeter وهنا cubic meter. عاوز اعمل لهم convert هعمل divide 1000 هتبقى equal 6.5. half day and 18 hours. الداي 24 hour يبقى الهاف داي 12 hours وهنا 18 هعمل simplest form divided by 6 هلاقي هنا equal 2 to 3. اوكي تمام. تعال نكمل بقية ال choose. The number of age of the cube is ages. How many ages in a cube? 12 ages. Cubic centimeter ده الفوليوم. The number if the number 2 x 3 and 15 are proportional then x equals what؟ يبقى هنا 2 over x equals 3 over ال 15. هعمل cross multiplication يبقى ال x equal 2 times ال 15 over ال 3 هلاقي equals يا مستر ب 10. Okay? The range of values 39 33 57 40 and 36. يبقى هنا يا مستر هنعمل الرينج الجريتست فاليو اللي هي ال 57 ماينس السمولست فاليو. فين السمولست فاليو؟ اللي هي 33. هعمل ماينس هتبقى ايكوال 24. اوكي. A cube its base parameter 36. هعمل البارامتر يبقى 36 divided ال 4 يبقى الايدج هنا ب 9. الفوليوم يبقى 9 multiply 9 multiply 9 يبقى 729. خلي بالك
انا هنا الاسئله متكرره ليه؟ لان انا دي اسئله مودلز، دي اسئله جوفرنريت، فانت كل ما هتحل المودلز دي هتلاقي نفسك بتكرر نفس الاسئله، فانت خلاص اوريدي بقى الموضوع بقى سهل بالنسبه لك جدا. فبسهل بالنسبه لك تجيب الفول مارك. 2 سنتيمتر والريل لينس ب 20 متر، عاوز دروينج لينس يبقى 2 سنتيمتر اوفر 20 متر، هعمل ده تايمز 10 100 يبقى 2 اوفر 2000، هعمل السامبلز 4 تبقى 1 to 1000. A set of values greatest 1 is 65 and smallest 1 is 23, then the range يبقى هعمل 65 minus 23 تبقى equal 42. Number 128. 3 over 4 letter equals letter عاوز اعمل لها convert. يبقى هنا مستر هعمل لها times ال 1000 هتبقى equal 750 مليلتر اللي هي كيوبيك سنتيمتر. ادي يا مستر 750 كيوبيك سنتيمتر. طب 5 divided ال 5 divided ال 5 equal 1. طب ده يا مستر هنا 1 اهي، لا wrong. ليه؟ عشان دي percentage، ال 1 هي equal 100%. اوكي؟ طيب if x over 9 equal 10% يبقى x over 9 equal 10 over ال 100. ممكن نعمل simplify الأول يبقى cross multiplication يبقى ال x equal 9 multiply 1 over 10 هتبقى 0.9. The opposite data are descriptive except كل الداتا دي descriptive. يا ترى ال favorite color ده descriptive، ال birthplace descriptive، ال age ده quantitative. اوكي 16 كيراتس and half فدان. انا هنا عاوز اعمل convert من كيرات تو فدان او فدان تو كيرات. الهاف فدان، الفدان 24 يبقى الهاف 12 يبقى 16 to 12 اعمل divided by 4 هلاقي 4 to 3. نخلي بالنا انا عملت في ال 16 هي الفيرست لان ال 16 كيرات هي الفيرست تيرم. طيب if the number 2 x and 6 and 9 are proportional يبقى هعمل 2 over x equal 6 over 9 واعمل cross multiplication او هنا 2 times 3 يبقى هنا times 3 what number times 3 equal 9 هلاقي ان النمبر بتاعي هو ال 3. 60 cubic meter عاوز اعملها convert to cubic decimeter يبقى هعمل times ال 1000 تبقى 60,000. If the value of frequency distributive lies between 15 and 75 arrange ان انا اعمل 75 minus ال 15 تبقى equals 60. Okay? Number 136. The sum lenses of cube edge length is 1. انا عاوز الفوليوم بتاعته ب 1. الايدج لينث هتبقى ب 1 كمان. تمام. السم بقى بتاعت الايدجز هتبقى 1 times 12 ب 12. 3 over 5 to 4 over 5 اقدر اعمل divide او cross multiplication هتبقى 3 to 4. If the tallness of pupil in a picture is 12 centimeter and its real length is 1.2 meter يبقى انا عندي ال drawing length 12 centimeter ال real length 1.2 meter هعمل ده times 100 هيبقى 12 over 120 هعمل simplify تبقى 1 to 10. The length of rectangle is a 6 and its area is 24. Then the ratio between parameter and its length. أنا عاوز البارامتر وبعدين اللينس. الأول الاريا ب 24 يبقى then find width. إن أنا أعمل الاريا divided اللينث يبقى 24 divided ال 6 تبقى equal 4 سنتيمتر. كده عملت calculate الويدث. أبدأ أعمل calculate البارامتر يبقى length plus width all multiply by 2 يبقى length اللي هي ال 6 plus ال 4 الويدث بعد كده multiply by 2 هيبقى equal 20 سنتيمتر. يبقى الريشيو ما بين البارامتر واللينث يبقى 20 to 6 هعمل simplify divided by 2 هلاقي equal 10 to 3. 5 كيلوغرام to 3000 جرام هعمل times 1000 يبقى 5000 to 3000 هعمل simplify تبقى 5 to 3.
هنا دي احنا قلنا ان AM to MC تبقى 1 to 1. X over 18 to equal 10%، يبقى X over 18 equal 10 over 100. نقدر نعمل simplify، هتلاقي ان ال X equal 1.8. طب فين يا مستر 1.8 يا مستر؟ ما هي 1.8 اللي هي 18 over ال 10. لو انا عملت لهم divided by 2 هيطلع معايا ب 9 over ال 5. اوكي؟ لو انت مش عارف تعمل divided ممكن تعمل 1.8 على الكالكوليتر، هيطلع لك ال 9 over ال 5 على الكالكوليتر. هنقف لغايه هنا في التشوز. ان شاء الله هيكون في جزء تاني على الكومبليت. محتاج تذاكر كل التشويسز ديت كويس جدا، حلها تاني وابدا حل كل التشويسز اللي في المودلز في الجفرنيت. ما تنساش لو عجبك الفيديو شير القناه، تفعل الجرس واشترك في القناه. اشوفكم في حلقه جديده. جود باي and good luck.